السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اخباركم ايه يا متابعيني يا حبايبي؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى النهاردة مع بعض روتين حلو جميل كده خفيف في الشقة النهاردة، تاني يوم العيد يا جماعة. ماشي. حبيت اعمل بقى معاكم النهاردة روتين حلو كده في الشقة. انا ما عملتش روتينات للشقة من زمان، فحبيت ان انا اعمل معاكم النهارده روتين خفيف كده بقى. ونضفنا روقنا كده بسرعة بسرعة ولمعنا وبخرنا كده. انا بحب يا جماعة ريحة البخور، وبعد ما بنضف الدنيا وكده انا بحب اعمل بخور كده بيبقى ريحته جميلة قوي. انا بحب ريحة البخور في الشقة بصراحة. يعني بعد بقى ما نضفت وروقت وكده والعيد بقى والجو حلو والجو هادي كده وجميل. يعني بعد ما بخلص الشقة وكده وانضف والنظافة والكلام ده كله، آه، ببخر بقى وايه، واحب ان انا ادي الجو الهادي الجو الجميل ده. فبصراحة يعني انا كان اول يوم العيد امبارح زي ما قلت لكم في الفيديو بتاع اول يوم العيد، كان عندي عزومة وكده، فانا ما كنتش فاضية بقى اعمل الجو الحلو ده، لان انا ايه قمت من النوم اتوضيت وصليت وطلعت للطيور ورحت داخلة على المطبخ على طول عشان خاطر اخلص الاكل وكده. فالنهارده بقى ايه قاعدين فاضيين بقى وعندنا اكلنا من امبارح وكده، قلت لا بقى اعمل الجو الحلو اللي انا بحبه وكده. فقلت لازم أنا اشارككم معايا في الجو اللي انا بعمله اللي انا بعمله ده، واشارككم معايا في الروتين بتاعي النهارده عشان انا ما عملتش روتينات من زمان. ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير متابعيني جوه مصر وبره مصر. كل سنه وانتم طيبين، واحنا دايما كده مع بعض حلوين، وربنا يديمكم نعمه وخير في حياتي يا رب. ويا رب يا رب كده دايما الاقي القناه بتاعتي في زياده في زياده في زياده منكم، والاقي فيها متابعين بزياده يا حبايب قلبي، وجمهوري يبقى كبير جدا، لان انا بحبكم جدا جدا جدا. انا دلوقتي بقى خلاص يعني انا دلوقتي كان في بدايه اللي انا بخلص بقى، انا داخله معاكم في الروتين بتاعي، هوريكم انا هعمل ايه. انا يعني ايه البخور ده زي ما قلت لكم كده شيء اساسي، انا بحس ان انا نفسيتي مرتاحه بصراحه. دي بقى اول الترتيبات او اول الروتين بتاعي في قلب الشقة يا جماعة. الملايات ديت انا اللي عاملاها، انا اللي مفصلاها للعيد. عاملة 4 ملايات للاربع سراير في الشقة عندي. عاملة انا واحمد ابني الاوضة بتاعتي واوضة احمد ابني عاملاها لون واحد، وهي التفصيلة كلها واحدة يعني. انت اللي مفصله دي يا ام حنين؟ اه والله، لان انا الاول اساسا انا كان عندي مشغل او مصنع، زي مصنع صغير صغير كده، كنت بعمل فيه حاجات شغل حريمي وكده. وكنت بعمل طرحة، شغل طرحة وكده. يعني انا كنت في الاول اصلا كنت شغالة في الخياطة من حوالي مثلا سنتين كده ولا حاجة، او سنة ما بين سنة او سنتين انا كنت شغالة في الخياطة اصلا، ففاهمة في الحاجات دي. فانا قلت بقى ايه، كنت في حتة اسمها المحلة، لو انتوا تعرفوها او تسمعوا عنها، ديت بتاعة قماش اساسا. فانا كنت جايبة القماش ده بقالي مدة وكنت راكناه، فقلت هعمله بقى ايه، اعمله على العيد. ماشي. ففصلته وايه وقلت اعمله بقى ايه الملاية بتاعتي نفس اللون الملاية بتاعت احمد ابني، والاوضه بتاعت البنات هوريكم دلوقتي الملايات بتاعتها. وعايزاكم تكتبوا لي وتبعتوا لي وتقولوا لي ايه رايكم بقى في طقم السراير بتاعتي، حلوه ولا لا؟ هي بصوا، هي التفصيله عاديه خالص، بس انا عاملاها بكورنيش، مش عامله بقى لا تفصيله في الخدوديات ولا الكلام ده كله. يعني انا هي الرسمه انا عاملاها في الكورنيش بس، هي مش محتاجه اساسا حاجه اكتر من كده، لان هي فيها نقشه منها، فيها ديت اسمها الملايات مطبوعه يا جماعه. ماشي. والله العظيم الشبابيك ديت ممسوحة قبل العيد بيوم، بس انتوا عارفين بقى لازما من الحاجات دي يعني. إيه بقى، فانا حبيت دي. اول ما دخلت الاوضه عندي انا يعني ايه، انا فضت السرير بقى وتلميعات كده، حاجات خفيفه بقى. احنا ملمعين والله والدنيا نظيفه، بس يعني ايه بالمره يعني. بس فدي اول اوضه، دي الاوضه بتاعتي انا. فابو حنين طلع بره وكده راح مشوار، فقلت ايه انضفها والمعها بسرعه قبل هو ايه، قبل هو ما يجي. ماشي يا حبايبي، نصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. ولقيت الحيطه فيها كام بقعه كده حاجات خفيفه، فقلت برضو اعملها مع ايه، اعملها معايا بالمره عشان تبقى نظيفه. دخلت على الاوضه بتاعت احمد ابني، ما قال لي يا ماما اعملي لي المرايه، هو مطرح ما بيعمل شعره وكده بيطرطش عليها. فرشيتها البخاخه اللي معايا دي يا جماعه، انا بعمل تركيبه ليا انا عندي في البيت،
انا بلمع بيها اي حاجه، خل على شويه صابون سائل خفاف جدا، على شويه كلور خفاف جدا برضه، وبلمع بيها اي حاجه تخطر على بالكم. برضو لقيت الحيطه بتاعت احمد فيها كام حاجه كده مش عاجباني، قلت برضو ايه ديت احنا مكناش عملناها في التنظيفات بصراحه، يعني ايه ما جتش تحت عينينا علشان يشوفوها، فقلت امسحها بالمره. وعلم الزمالك بقى، تحيه للزمالك عشان انا احمد ابني من عشاق الزمالك يا جماعه. ماشي. ودي الملايه بتاعت احمد اهيت، اخت الملايه بتاعتي بصراحه. ماشي. ف انا عملت انا واحمد لون واحد يعني. وبرضو نفس التركيبه اللي انا قلت لكم عليها، شوفوا انا بعمل منها البيبان، ولا بتبقع ولا بتبوظ ولا بتعمل حاجه خالص، ده بتلمع بتخلي الدنيا زي الفل. مكان بقى ايه، مكانه العيال في الصاله وكده، دي الحاجات اللي كانوا مستغطيين بيها، فقلت اعمل برضو ترويقه، وده غسيل عايز يتنشر وكده. فقلت بقى ايه اعمل ترويقه بقى ايه خفيفه بسرعه برضو للصلاه، هي الدنيا مش محتاسه قوي، بس انتوا عارفين بقى احنا كده بنحبوا ايه نتعبوا نفسنا يعني. بس بصراحه الدنيا لما بتبقى نضيفه الواحد بتبقى نفسيته مستريح. بس نفضت الانتريه بقى وان شاء الله ان شاء الله يعني من غير مقاطعه السنه الجايه كده يكون موجود انتريه تاني، يعني لان الانتريه ده جاب اخره معايا بصراحه، كتر خيره. بس فلمعت تلمعات خفيفة كده ونضفنا. وبرضو لقيت يعني بقع مكان ما العيال بيمسكوا باب الشقة كده، لقيت بقع برضو، قلت لما لمعها بسرعة كده. ماشي. انتوا عارفين بقى يا جماعة العيد وكده يعني. هتقولي طب ما انتوا لسه منضفة في العيد؟ ايوه انا منضفين والله، بس ما فيهاش حاجة يعني لما نعمله تاني. دي بقى الملايات بتاعت البنات يا جماعة، برضو نفس التفصيلة اللي انا عاملاها، بس ديت الالوانات ايه مختلفة، دي اللي لونها احمر، كاروهات كده فيها رسمة دب. ماشي. مع ان انا يوم ما جبتها عيالي قالوا لي ماما واحنا صغيرين تجيب لنا رسمة الدب، احنا مش صغيرين، قلت لها بس لونها حلو، انتوا شايفينها يا جماعة، شايفين الصورة، شكلها تحفة والله، ولونها تحفة، فيها وردة برضو يعني مع رسمة الدباديب كده في وردة، هي شكلها حلو عجبني، فقلت اجيبها لهم اعملها للبنات، لان الاوضه بتاعتهم اللون البينك في الفوشيا، فاللون ده كان ماشي معاهم، والارضيه برضو نبيتي زي ما انتوا شايفين كده، فكله ماشي مع بعضه، اللون تحفه ما شاء الله ما شاء الله عليه يعني. فهو اللون ما كانش عاجبهم في الاول، لما انا خيطت واتفرش وكده قالوا لي يا ماما جميل. ماشي مع الستاره وكده، خلاص بقى بدات اللي انا رتبت السراير ولمعت تلميعات خفيفه وكده، قلت اكنس بقى، ودي كانت اخر مرحله في التنظيف بتاع الشقة، يعني اخر حاجة بقى في الكنس السجاد ده اللي انا نزلت لكم فيه فيديو يا جماعة، وخدت رأيكم فيه وكده. السجاد ده هو يعني الحاجة الوحيدة اللي انا جبتها جديدة، بس ايه في العيد السنة دي يعني، ان شاء الله ان شاء الله ربنا يرزق. وانا نفسي اغير الانتريه بصراحة، نفسي اعمل ركنة تبقى في الصالة احلى من الانتريه. ف ان شاء الله باذن الله ربنا يصلح الحال، وعلى السنه الجايه ان شاء الله ان شاء الله ربنا يكرم كده ويرزق، وانا هعمل ايه ركنه يعني، بس بدعمكم معايا بقى ان شاء الله هعملها باذن الله. بس يعني هو كده خلاص تعتبر الشقه خلاص، انا بدات في كنس في الصاله، وبعد كده بقى اخش على الاوض. بصوا انا جايبه برضو الطرقه ديت يا جماعه شكلها حلو قوي عاجبني، جايباها برضو، وجايبه السجادتين دولت للعيد. ايه رأيكم في الملايات، وايه رأيكم في لونها، وعايزاكم بقى تكتبوا لي في الكومنتات والتعليقات تقولوا لي ايه رأيكم وايه رأيكم في التفصيل، وتشجعوني بقى يا حبايب قلبي، وتقولي تسلم ايديك يا ام حنين. ايه الهدوم اللي في الارض ديت بنتي كانت بتاخد الغسيل الارض نضيفه يا جماعه، فبنتي كانت حاطه الغسيل تجيب البلاستيك تحطه فيه عشان تنشر ايه في البلكونه وكده. وكده انا دخلت بقى ايه ادي الطرقه اهيت اللي في الشقه، برضو كنستها، ودي اوضه البنات. يعني كده خلاص الشقة يعني حاجات خفيفة فيها، هي والله نظيفة، بس انتوا عارفين بقى إيه اللي واخد على الشغل والحركة وكده ما بيقعدش. معلش يا جماعة. بس بقى كده انا اعتبر ان انا خلصت بقى، وبعد ما خلصت كده وجبت البخور بقى وبخرت الشقة، ايه رأيكم في